اسمي عثمان عطية عقل من دير ياسين بجنب القدس أو ضاحية من ضواحي القدس. ولدت سنة في 14 ديسمبر 1936. أنا بقول إذا وجهت نظري إلى دير ياسين تراه يبعد بضع كيلومترات عن مدينة القدس المقدسة، يعني حوالي 3 كيلومتر، فهي ضاحية من ضواحي القدس. وسنة 36 بريطانيا عملت تخطيط للقدس الكبرى، فكانت دير ياسين لغاية أبو غوش من ضمن القدس الكبرى من الناحية الغربية، ومن الناحية الجنوبية لأول بيت لحم قبر رحيل، من ناحية الشمال بعد كفر عقب، ومن الناحية الشرقية الخان الأحمر. كانت دير ياسين تعيش في أمان واطمئنان، يأتيها رزقها وهي آمنة مطمئنة، رجالها عمال يعملون بجد وإخلاص. يعني تشتهر دير ياسين بالمحاجر وصناعة الأحجار، ومعظم الحجارة اللي بني منها القدس من دير ياسين مأخوذة. عائلتي عائلة كانت تعمل، حياة والدي كان يعمل في التجارة، وجدي كان يعمل في التجارة، إن محلات في القدس القديمة. أخوي كان يعمل مع الجيش البريطاني في قسم الهندسة. أخوي محمود كان يشتغل مع والدي في التجارة. موسى وأنا وسعيد وعمران وعبد العزيز كنا أطفال ففي المدرسة. فدير ياسين فيها مدرسة ذكور ومدرسة بنات ونادي رياضي زائد نادي اجتماعي. دير ياسين تشتهر بالجيزة الياسينية، كيف؟ إنه لا فرق بين غني وفقير في تقديم المهر للعروس، يعني إن شاء الله بنت أكبر واحد ولا أفقر واحد، المهر واحد، متساويين في الحقوق والواجبات. فكنا عايشين بأمان واطمئنان. وإذا بسنة 1948 في 9 نيسان سنة 48 داهمتنا عصابات الصهاينة من 3 محاور، من المحور الشرقي من جفعات شاؤول، ومن المحور من ناحية الواد من جفعات من منتفيوري، وبعدين من الناحية الغربية من موتسا. دير ياسين الميزة فيها إنها من عدة عائلات، يعني موجود فيها عدة عائلات، أهمها حمولة عقل اللي أنا منها، حمولة جابر، حمولة زيدان، حمولة صمور، حمولة حميدة. الثلاثة الكبار عقل وجابر وحميدة، والباقي يعني حمايل صغيرة، ولكن كلنا من شجرة واحدة، يعني أقارب مع بعضنا البعض، وجميعنا إلنا مختار واحد، يعني بحل وبربط في البلد. في البلد كان جدي أبو سيدي عمدة دير ياسين من سنة 1880 ل 1940. كان سيدي برضو المختار الحاج إسماعيل عمدة دير ياسين شكل لجنة إصلاح مؤلفة من الحج إسماعيل عطية والحج جابر مصطفى والحج أبو علي صلاح محمد صلاح حميدة، والحج عبد العزيز صمور، والحج خميس. يعني هذه لجنة إصلاح، أي مشكلة بتصير في البلد هم بحلوها. بعدين شكلوا لجنة، هذه اللجنة زي صندوق ائتمان يعني للعائلة للبلد، يعني بتقدم كل مساعدة لأهل البلد. تشتهر دير ياسين بزراعة الزيتون والفواكه والعنب والتين. فيش عنا فلاحة زي غير قرى قمح ما قمح، لا، لأن كلهم بيعملوا في التجارة وفي المحاجر، يعني إما تجارة وإما على المحاجر. والمحاجر شهيرة جدا، قدامنا في الخارطة هون عدة محاجر: محجر لدار عقل،
محجر لدار جابر، محجر لدار سمور، محجر لدار حميدة، وهكذا. وهذه كلها بتنتج أحسن بلاط للبنى يعني في منطقة القدس. الحجر هذا لا يتغير لونه مع مدى الأيام والسنين، بتم زي ما هو. هذه ناحية. من ناحية ثانية إنه بيعملوا بالصناعة، بعضهم يعني بيعمل صناعة بسيطية مثل نجار، مثل كندرجي وما شابه ذلك. احنا عائلتنا بتشتغل في التجارة، تجارة الأقمشة والخياطة. كان عندنا محلات في القدس للتجارة ومحلات خياطة في القدس وفي دير ياسين. وكان لنا بيت في القدس مشان لما اليهود صاروا يعذبونا في الممر من القدس على جبعات شاؤول على دير ياسين، صاروا يسكروا الطريق أمامنا، فصرنا نلف من القدس على عين كارم، على المالحة وعين كارم، ونيجي على دير ياسين، طريق طويلة. فلهذا السبب يعني اشترى أبوي بيت في القدس مشان يكون لما يتأخر ينام فيه، والأيام بقية الأسبوع يجي على دير ياسين. حالة البلد المادية هو الحقيقة زاد الوجع والألم بعد ما معركة القسطل وباب الواد. يعني صار معارك باب الواد قبل، يعني بدي أقول لك من سنة 39 بدأت المشاكل بيننا وبين اليهود. من سنة 39 كان في اتفاقية بين دير ياسين وجبعات شاؤول إنه لا تعتدوا علينا ولا بنعتدي عليكم، وهذه الاتفاقية سارية المفعول. ولكن اليهود عمرهم ما حفظوا وثيقة، ولا عمرهم يعني في شيء لهم مؤتمن، دائما بيخونوا العهد. فكانوا يسكروا علينا الطريق ويقطعوا علينا الشارع، لا نروح ولا نيجي على القدس. إذا بدنا نروح بدل تتحملنا 5 دقائق تتحملنا 2 3 ساعات لنيجي على المالحة وعلى عين كارم وعلى دير ياسين، طريق وعرة بين الجبال. هون بدت المشاكل. احنا في هذه الحالة أخذنا احتياطاتنا. شو عملنا؟ أجت لجنة علينا من الدكتور الخالدي والدكتور أنور نسيبة، أجا كامل عريقات وبهجة أبو غربية على دير ياسين، اجتمعوا مع حياة جدي ومع حياة والدي، وبدأ يشرح لهم أخذ والدي يشرح لهم عن دير ياسين. قال: ماذا عملتم؟ يعني استعديتوا لليهود؟ قال: أخوي اللي هو قائد المنطقة قائد البلد، وأورجيك صورته هلا. كان أخوي هو قائد دير ياسين، وشارك في عدة معارك في باب الواد وفي القسطل مع عبد القادر الحسيني ومعارك ثانية. هو أسس الجيش أو المقاومة العربية في دير ياسين. وكان معه علي قاسم رجل من الأبطال برضو، عارف صلاح ومحمود جابر، يعني شكلوا لجنة لحماية البلد. فهون بدنا سلاح نقوم فيه. صار كل واحد يتبرع باللي عنده، حتى النساء تبرعنا بالصيغة من ذهب، ما يملكنا من ذهب، وأخذوهم. راح حياة والدي وحسين عطية ومحمود أسعد راحوا على مصر، اشتروا أسلحة، معهم كان 1500 جنيه فلسطيني في ذلك الوقت. فجابوا الأسلحة، ولكنها أسلحة بسيطية. إحنا عندنا أسلحة بسيطية، ولكن اليهود معهم أسلحة رشاشة وذخائر هائلة جدا، حتى عندهم طائرات. لما أجى أنور نسيبة وهم اجتمعوا، قال: اطمأنينا على دير ياسين. قال له أخوي الله يرحمه الشيخ إسماعيل،
اللي هو القائد، قال له حفرنا خندق بين المهون في أول دير ياسين على الشارع الرئيسي، حفرنا خندق. هذا الخندق نفع دير ياسين كثير، لأنه لما اجى الهجوم على دير ياسين اجى من الواد، من منتفيوري، واجوا من الشرق من جبعات شاول، واجوا من ناحية موتسا من قالونيا، ثلاث جهات هجومية. فلما اجوا لعنا على الواد كان واحد حج اسمه الحج عبد العزيز علي نازل يتوضا. اخوي رحمة الله عليه محمود اصغر من اسماعيل ضرب، سمع الصوت ولا ضرب من كم منطلق. صاح هذا الحاج قال يا اسمع، هو كان في عنا مشكلة في البلد، كان جريمة قتل بين عائلتين، وصارت البلد تتدخل بالوسط. فقال يا اسماعيل، هو فكر اسماعيل اللي طاخ، ولكن هو اخوي محمود الاصغر. قال بدك تقتلني زي ما قتلت ابو عطله؟ قال له اخوي يا راجل اتق الله، دينا الصبح اليهود حواليك. ما ردش. لما شاف اليهود صار يقول اضرب يا اسماعيل اضرب هدول يهود، وتموا يركض على بيت بنته، من بيته لبيت بنته تمام. لما اليهود بدهم يشطخوا ولا يطلقوا اي طلقه، بدهم يمسكوا البلد مسك اليد، ويعني يذبحوا ويقيموا ويحطوا زي ما بدهم. ولكن لما شافوا انه الحرس متنبه لهم لحقوا لدار بنته، رشوه ورشوا بنتها واولادها وجوزها، اكثر من 30 واحد في الحوش اللي كانوا فيه. وهون بدأت المعركة. سمعوا الصوت اللي عند الخندق، بقول واحد والله في صوت اطلاق. قال ابن عمي حسين عطية اللي كان مسؤول هناك، قال والله هذا عند دار عمي اسماعيل. فالضرب اجوا الجماعة فكروا يكون مشكلة عداوة زي قبل، يعني اجا محمود الحاج جابر وداود الحاج جابر، واجا حسين عطية، واجوا جماعة، واحمد حسن رحمة الله عليهم جميعهم. اجوا شاف انه المشكلة مشكلة يهود، فاستعدوا استعداد كامل للموضوع، واخذوا باطلاق النار على اليهود من الناحية اللي هي ناحية الواد من جهتنا. كان حياة ابوي رحمة الله عليه متمركز على العمارة تبعنا. عمارتنا أربع طوابق، طابق في تحت الأرض وثلاثة فوق الأرض، متمركزين في حواليها برندة كبيرة. أخوي متمركز من ناحية وأبوي من ناحية، وأخوي الشيخ من ناحية ثانية، بس الشيخ كان يلف على البلد لأنه هو المسؤول. فهون أبوي منحهم يتقدموا سنتيمتر واحد. لما زهقوا منه ربطوا واحد بجنزير وطلعوه على الدرج يحط لغم في الطابق الثاني تحت حياة أبوي. لما ضرب اللغم نزل للبلكونة تبعت دارنا اللي في الطابق الثاني، يعني فوق ما أثرتش ولا إشي. أبويا ضربه، قال له وين جاي؟ يلعن هيك هيك يعني، وقتله. تموا. نعم يهودي، قائد يهودي الليحي. قتلوا، ما قدروش يتناولوا، كل ما يجي واحد أبوي يخلعه. فجابوا لما راحوا، هذا كان أخوي على سطح البيت تبع الشيخ إسماعيل مشرف على الوادي كله. فلما انضربت اطلاق النار على الواد، صاح الرجل اللي هو أبو عبد علي، قال إنه بدكم تقتلوني زي ما قتلتوا أبو عطلة. قال له أخوي اتق الله يا رجل، دينا الصبح ويهود حواليك. ما قبلش يسمع لأنه في ناس ختيارية عنيدين وبدهم يوقعوا فساد في البلد. فمشى يركض على دار بنته وهو يصيح يقول بدهم يقتلوني بدهم يقتلوني. ولكن لما شاف اليهود صار يقول اضرب يا اسماعيل اضرب، واليهود بدهم يمسكوه مسك اليد. لما نفد من الواد على دار بنته ودخل على دار بنته، هم دخلوا وراه، قتلوا جوز بنته، وقتلوا حوالي 30 واحد في نفس الحوش، بنته وأولادها وبناتها وكلهم قضوا عليهم. فهون أجوا عنا على جهاتنا. كان حياة أبوي مسلم السطح من هون بالناحية الشرقية الغربية، أخوي على الناحية الجنوبية،
وأخوي الثالث يتمر على 3 مراحل. فأبوي مشرف على الدرج تبعنا، وعلى هي الطريق ماشية هون من تحت البيت، وبيتنا 4 طوابق، يعني 3 طوابق، والطابق تحت الأرض. ومشرف على كل البلد من كل النواحي، فما يعني فيش يمر صغير ولا كبير إلا ينصاب. وكان حياة أبوي قناص، وأخوي الثاني الشيخ كان قناص نمرة 1، يعني كان يحط الفشخة الفاضية على مسافة 100 متر يضربها. فهون أجا واحد من الهيتسل، أجا طلع على الدرج، حط لهم في الطابق الثاني، لأنه الطابق الأول ما نفعش. طلع على الطابق الثاني وهو طالع على الدرج، أبوي خبطه، قال له وين جاي يا ابن الكلب يا البعيد، وخبطه. ما يقدروش يسحبوه لأنه الدرج عالي، عندنا حوالي 36 درجة، هو في النص، درجة عريضة وقع عليها وتموا عليها. يجوا كمان جماعة يسحبوه، برضو انقتلوا فوقه، ما قدروش يسحبوه. راحوا جماعة الليحي وهيرسل، راحوا على الهجنة، قالوا لهم إذا ما اجيتوا ولا احنا بنضيع، يعني انقذونا. فأجت الهجنة بقيادة مناحم بيغن، هذولا صاروا يقتلوا عن طرف جنب، صغير كبير مقمط بالسرير. فبدت المعركة على أشدها، ما قدروش يوصلوا. استمرت المعركة حوالي 12 ساعة بين أبوي وأخوي واليهود، حوالي 12 ساعة ما قدروا يتقدموا ولا شبر واحد. في هذه الأثناء الدور اللي كانت متقدمة من ناحية الشرق كان واحد اسمه موسى سليم طالع، استشهد أخوه سليم، هو نفذ على جهاتنا. كان عندنا مخزن في البستان متخبيين فيه اليهود. لما طلع موسى مسكوه مسك اليد وغموا له عينيه، بقول لهم موسى أنا نسيبك يا إسماعيل. بيفكر أخوي اللي مسكه، ضربوه على رأسه، قال له هذا مش مزح. إذا ما ضرب قال له مش مزح. بعدين تأكد إنهم يهود، ترك البارودة معاهم ونفذ. الله أنقذه، تم طالع نفذ. هم بدهم يشطخوا، بدهم يستلموا البلد بدون إطلاق نار، فهذا السبب إنه نفذ. فهون في هذه الحالة أجوا الفزيعة من الناحية الشرقية الغربية، أجوا على جهتنا، منهم البطل قائد علي قاسم، عارف صلاح، محمد عثمان، عطلة، عقل مننا، أجوا على جهتنا، ومحمود الحجابر وداوود الحجابر، خليل عبد. اجت مجموعة منيحة من حوالي 36 واحد، وأخذوا خنادقهم وبدوا يبلشوا في اليهود. استمرت المعركة أكثر من 12 ساعة. طلعوا اليهود من ناحية الجلجال، يعني اللي هو من عند الخندق، هون حافرين خندق مشان إيش؟ الدبابات والسيارات ما تمرش. هذه نفعت البلد برضو. كنا حاكين لأنور نسيبة ولا الخالدي إنه إحنا استعدينا استعداد تام. حفرنا خندق بعرض الشارع على عمق 2 متر، وغطنا بخشب رفيع زي القصب، وهيك اجت الدبابة سقطت لما سقطت ما قدروش يتقدموا. المناضلين بلشوا فيهم ضرب. وبعد ثاني يوم طلعوا على الحارة الفوقة في دار سيدي عالية برضو زي دارنا، دار سيدي الحجابر أبو أمي، حطوا العلم الإسرائيلي عليها. حياة سيدي كان كسيح، يعني في عمره حوالي 90 سنة، كان مشلول، والست كانت مسكينة يعني ضعيفة البصر، عمرها 85 سنة. دبوه من الطابق الثاني على الأرض على الحجار، خبطوه بالكرسي تبعه، والست رموها فوقه. يعني أجرم من هيك عصابات يهودية ما في العالم، يعني النازية ما عملت اللي عملوه. فبدت المعركة، حطوا العلم، ماتوا. طابق ثاني عالي وبيوتنا عالية. أجوا طلعوا اليهود حطوا علم على دار سيدي الحجابر. أجا حياة الشيخ إسماعيل اللي هو القائد، ومعه من كم من شاب، فوزي جابر
ومعه شريف صمور ومحمود درويش توفى قبل أشهر. محمود شاب صغير طلع على السارية ونزل العلم. اليهود فكروا لما نزلنا العلم إنه إجتنا نجدة، ولكن مع الأسف الشديد كان 50,000 مقاتل فلسطيني في القدس بشيعوا جنازة القائد البطل عبد القادر الحسيني. مع الأسف إنهم يعني وقفوا مع الميت على إنهم ينقذوا دير ياسين. لو إجت مجموعة من 20 واحد ما راحتش دير ياسين، لكن ما حدا أجا، لا من عين كارم ولا من قلونيا ولا من القدس ولا من أي بلد، فتركونا ضحية لها اليهود. واستشهد في 8 نيسان في القسطل، كان حياة أخوي معه الشيخ إسماعيل ومعه مجموعة من دير ياسين. فلهذا السبب أعدوا العدة يقوموا يحتلوا دير ياسين، لأنه دير ياسين بسقوطها بتسقط القدس، لأن دير ياسين هي خط دفاع أول عن مدينة القدس. كانت تركيا بعظمتها ماخذة من دير ياسين الخندق الأول لحماية القدس، وفيها خندق طوله أكثر من 6-7 كيلومتر حول البلد على عمق 2 وطلقات فيه، وكل 500 متر في للمدفعية. فكانت خط دفاع أول عن القدس. هي دير ياسين مع القسطل مع النبي سمويل هم خط دفاع أول عن القدس، لأن هدول الثلاثة، هي دير ياسين، هي النبي سمويل، هي القسطل، هون كلهم على ارتفاع واحد، يعني مرتفعات، وهم خط دفاع أول عن القدس. فبسقوط دير ياسين بتسقط كل القرى، مثل لفتة، مثل قلونيا، مثل عين كارم، مثل الملحة، لأنهم تحت. يعني بلدنا أعلى بلد وأجمل هواها، وكانت مركز عظيم. لبنت السلطان أصيبت بمرض وقالوا ما فيش لها هواء نقي إلا دير ياسين، فوضعوها في دير ياسين وماتت، وموجود قبرها لليوم في دير ياسين وعليها شجرة سارو. فيعني خط دفاع أول عن مدينة القدس. فتمت تقاوم دير ياسين يومين، وبعدين ما فيش. الناحية الغربية كان أبو علي صلاح رحمة الله عليه، كان معه رشاش برين ومعه عارف صلاح وجميل صلاح أولاد عمه وجماعة، شكري جابر، وكمان جماعة محمود علي قاسم أخوه علي قاسم، كلهم في هذيك المنطقة يقاوموا مقاومة شديدة. لكن لما خلصت الذخيرة شو بدهم يعملوا؟ إشي نفذ على عين كارم وإشي استشهد. ومن الأبطال المضبوطين في وسط البلد الحج عايز زيدان. حج عايز زيدان أبلى بلاء حسنة في قتل اليهود، ومرته كانت الحلوة زيدان رحمة الله عليها كانت الزغرت إله ولأولادها، فقتلوا جوزها وهي الزغرت، قتلوا ابنها وكانت الزغرت أولادها 2 وجوزها، ثم ألقوها هي فوقهم قتيلة. الله يرحم الجميع. فيا ستي، ثالث يوم أنا طلعت من الشباك شفت واحد اسمه ياسين، بقول له يا أخي ياسين مشان الله حط كيف صار الموضوع؟ أنا استشهد أبوي اتصاب في راسه، أخوي محمود اتصاب في جبينه وفي مواضع ثانية من جسمه، أمي وستي وعمي سحبوا أبوي على عندهم، وأنا وعبد العزيز أخذنا محمود الله يرحمه على الغرفة اللي احنا فيها على الطابق الثالث. ما قدرناش نرفعه لأنه احنا صغار، نحطه على التخت، نزلنا على التخت ونيمناه فوقهم. احنا نيمناه من هون، وإذا واحد يهودي معه كمان 2 خبط الباب في إجره، ما الباب مفتوح لأنه من المدفع اللي ضربوه الهاون اتكسرت الإصارة والهادي، بطل يسكر الباب، خبط الباب في إجره ودخل، شاف أخوي مرمي على الأرض والدم من وجهه، قال هذا ميت، كتب ميت وطلع. قلت الحمد لله اللي قالوا ميت، وطلعوا
هم طلعوا من هون، وانا قلت لعبد العزيز اسكت اوعى تحكي ولا كلمه. تمينا ساكتين نايمين تحت التخت. يعني لما راحوا وقفت على الشباك، اطلعت لقيت واحد اسمه ياسين الشايب. قلت له اخ ياسين مشان الله حط لي سلم خلينا ننزل. ولا هو بقول لي هاي هالسلم، حط سلم واذا به قصير جدا ما بوصلش. قال لي بس دلي حالك. دليت حالي ولا اوقع من الطابق الثالث على الثاني. لولا الله رحمني لو جيت على السلم لشلخني شلخ، ولكن جيت على الارض ولاني خفيف ومن الخوف قمت اركض. في بيت لواحدة اسمها الحجة صمور من دار صمور. دقيت عليها الباب، قالت مين؟ بقول لها انا فلان. ابن مين؟ قال ابن فلان. ابن مين؟ قال ابن فلانة. وعبين ما اجت، هي عمرها حوالي 90 سنة، ضاربينها صلي تبرن من كتفها من ظهرها من هون، هذا صدرها بيفتح هيك. فتحت لي. نعم. صدرها بيفتح. فتحت لي الباب ودخلت. انا ما قبلتش اطلع. هي في دارها إلها قاع بيت من القدامى. انا تخبيت عندي الجاج تحت. والله العظيم والله العظيم ميت من الجوع. في بيض ما قبلت اصيب ولا بيضة. قلت اذا اخذت بيضة يمكن اموت، يعني يقتلوني اليهود. ما قبلت اصيبهم وانا صغير. فقالت لي اعطيني مي اسقيها مي. اعود ارجع تقول اعطيني مي، كاين ممنوع اعطيها وانا بعرفش صغير اعطيها مي. بعدين قلت احسن طريقة تركتها وفتحت الباب وطلعت وناديت على امي وعلى عمامي. عمي كان مدير مدرسة في بيت محسير اسمه ربحي، الله يرحمه. دلالي حبل ربطوا لي اياه، اللي حط ايديك في يعني تحت باطك حطه، ورفعوني للطابق الثالث. وتميتني انا وياهم وعبد العزيز وعمامي 2 وعمتي واولادها صغار في البيت. تمينا هذا ثالث يوم. رابع يوم إلها ولد الله يرحمه توفى من مدة، يبكي إلا بده رغيف كامل. ما فيش. أنا رحت جبت الخبز في بداية المعركة في الساعة 4 الصبح، شنوا اليهود الهجوم علينا. بالصدفة الدنيا فضى وكأنها نص نهار. يا ريته ما طلع هذاك النهار. أجي ولا أجير الفران جاي، أعطته أمي العجين وراح. هلا بيرجع ما رجعش. قلت أنا أفضل طريقة أروح أشوف. قالت لي أمي روح يما شوف. رحت أنا ماشي بعرق الحيط، مش من الشارع الرئيسي، من البساتين. الفرن له شباك على جهة، ولا اليهود في الفرن، والنسوان قعدات على الأرض وكل واحدة قاعدة وحاطة إيديها على راسها هيك، وبقولوا للفران ارمي ابنك بالفرن. خليلي من دار التميمي، هاي كاتب قصته في هون. ارمي ابنك بالفرن، اسمه حامد الله يرحمه. قال له انا ما برمي ابني. قال له شويه بدنا ناكل، شويه. هم ضربوا الحاج حامد على راسه ومسكوا الولد رموه بالفرن. انا شفت هالمنظر ما تمش فيها حيل من مرة يعني. بعدين مسكوا الأب حطوه وراه، قالوا له الحق ابنك. أنا جيت قعدت قلت هلا بيمسكوني. قمت أركض، روحت على الدار بقول لأمي هيك القصة صار، ولا عماتي ولا لا كيف حطوا الفران وابنه بالفرن. وبحكي لهم قال خلص اقعد يا اقعد، عنا أكل الحمد لله وكل شيء. هذا الولد بدوش الا رغيف كامل، ما فيش. نقطع الخبز بيننا، هو اشي مش بإيدي، اشي يقطع الخبز ونقسمه بين بعض. هو بده رغيف كامل ما فيش. هو بيبكي، اليهود سمعوا صوته اجوا خبطوا علينا، افتح الباب افتح ولا برمي قنبله. افتح برمي قنبلة. قبل هذا لسه أنا كمان فتت
أختي ساكنة في دارنا، بس في دار ثانية في البستان عندنا، يعني 3 4 غرف، هي وولادها وبناتها. وحياة أخوي موسى رحمة الله عليه كان لسه بن 15 سنة في المدرسة. راحوا عليها، احنا بنطلع من الشباك لأنه احنا دارنا عالية، بنطلع افتح ما بفتح، افتح ما بفتح. تعرف البيوت تبعون زمان كان في شباك وفوق الباب يكون يفتح هيك. رموا قنبلة، صوبت سهيلة ومريم وولادها، واخوي ما تصوبش واختي ما تصوبتش، البنات الصغار تصوبوا. المهم فتحوا الباب وطلعوا، اخذوا اخوي موسى. قالت له اختي بورجيكي فيلم هلا هي عملته. قالت له اختي مشان الله مشان الانبياء هي 200 جنيه بس اترك اخوي. اخذ ال 200 جنيه وقتله بدم بارد. يقول له متت يا حبوب متت، لما انطخوا في راسه يقول له متت يا حبوب متت، واحنا نطلع من الشباك من فوق. فيعني مآسي ما بتحملها انسان. فتحنا الباب، لما فتحنا الباب أطلعونا. هذا في الآخر، هذا بس أنا بدي أحكي عن المعارك اللي صارت. المعركة بدأت من ناحية، يعني خلصنا من الناحية الغربية، من الناحية الشرقية من عند بيتنا. في بجانب بيتنا في دار عيد. دار عيد في شاب أحمر لونه، شعره أحمر، أخته نفس الإشي شعرها أحمر. هم الوحيدين 4 في البلد نفس اللون. اسمها صالحية، كانت حامل عروس جديد، واخوها اسمه عيسى كان ماسك مسدس ويطخ، فيش معه بارودة ولا شيء، وهي زغرت له. فطلعوا اليهود قتلوه، وهي بعطوا بطنها في السنجل على راس البارودة. قالوا لها هلا زغرتي له الحقيه، وقتلوها فوقه. هذه مأساة دار عيد. في كمان ناحية ثانية دار صمور قبلنا بشوي برضو، كانوا متمركزين هناك. دخلوا عليهم قتلوا 3 شباب، والباقي من الله انهم نفدوا، لانه لهم طريق على الناحية الغربية على جهة عين كارم. منهم كامل صمور ومحفوظ ومنصور صمور، هذول استشهدوا من دار صمور. وفي عندك الحج يوسف عليا، هذا كان جدع برضه يقاوم، استشهد ومع أولاده. الأكبر مصيبتنا احنا دار عقل في دار زهران أول بلد، حوالي 40 واحد. هدول رشوهم عن بكرة أبيهم جميعهم، صغير كبير مرة رجال، قتلوهم كلياتهم. دار زهران عقل. يعني مآسي كثيرة صارت في دير ياسين. بنرجع على الحارة الفوق اللي هو أبو علي صلاح وجميل صلاح، وهدول قاوموا مقاومة ممتازة، ولكن لما خلصت الذخيرة منهم هربوا على عين كارم. المهم في الأمر، احنا آخر يوم أجوا مسكونا احنا في البيت، أنا وأخوي عبد العزيز وعمامي 2، عزمي وعوني وربحي. ربحي كان مدير مدرسة في بيت محسير. عرفوا قالت هذا كبير، أخذته يهودية مجندة، أخذوا عزمي. صرنا نبكي لأنه ولد أدنى. قال هذا بيبي رجعته. أما ربحي وكمان شباب صفوهم على الحيط حوالي 15 واحد ورشوهم قدامنا. إحنا حملونا في بيكب وقال أخذونا على جمعات شاول. وقفوا هناك، وقف واحد بيقول مين أولاد الميتة، إحنا ولا أنتوا؟ نطت أمي قالت له مش إحنا أولاد الميتة، أنتوا أولاد الميتة، إحنا رجالنا قاوموا وجاهدوا، أما أنتوا ما في كنتم متخبيين. وين؟ لولا بريطانيا جابتكم وأعطتكم السلاح. قلنا لها مشان الله اسكتي ليكملوا علينا. حملونا بشوارع مشيرم وهديك المنطقة ويفروا فينا في الشوارع. وكان في مصنع حديد يعملوا عجال وبراميل وتنك، يمسكوا التنك يخبطونا إياه وإحنا في السيارة، سيارة بيكاب.
بعدين قال والله لنعملكم لحمة قورمة، لحمة نفرمكم نعملكم لحمة قورمة ونبيعكم على العرب. لما وصلنا المنطقة اللي بين العرب واليهود، منطقة حرام مندلبوم هناك، ونزلنا من السيارة في بيت حلو طابق واحد، ولكن العشب هيك ومصدي مع الشتاء على السلك تبع الجيش مصدي كأنه دم. أنا شفته كأنه دم. قلت والله العظيم، قلت هذا هو المسلخ اللي بدهم. مشينا طلع لي واحد عينين زرق حلو، شخصية محترمة، أبو 18 سنة. قلت له بالله عليك أنت عربي؟ قال والله عربي ومسلم، اسمي عمر الزواوي، مغربي من باب المغاربة، من حارة المغاربة. قال تفضل ما تخافش، أنتوا عند العرب. هلأ نزلنا اطمأنينا. بعدين صاروا ياخذونا وين في من دير ياسين ناس حتى نتعرف على بعض. لقينا أخوي، لقينا جماعتنا اخوالي واهل، ونزلنا اخذونا. احنا رحنا على بيتنا في حارة السعدية، وناس راحوا على سلوان، ناس على ابو ديس، ناس راحوا على اريحة، وتفرقنا بعنا كل شيء. في هذاك الوقت عندنا بيت في حارة السعدية. ايوه. بالنسبة لوالدي واخوي وهم يحاربوا عن السطح، هم اخروا قدوم اليهود على دير ياسين، ويعني 12 ساعة متتالية وهم يقاتلوا اليهود. ما قدروش اليهود ياخذوا اللي انقتلوا منهم. لما راحوا استنجدوا بالهجناء، الهجناء اجوا شو عملوا؟ ضربوا على ابوي مدفع على الطابق الثالث. المدفع اجى في جهتهم ما انصابوش، تعودوا ضربوا قنبلة ثانية صابت ابوي في راسه من هون حتى لسانه بطل يحكي، بس بالإشارة يقول لنا هيك. وأخوي تصوب في جبينه وفي راسه. أمي سحبت أبوي على عند رصيدي، وأنا سحبت أخوي أنا وعبد العزيز على اللي إحنا بيت اللي إحنا فيه، الغرفة اللي إحنا فيها. ما قدرناش نرفعه على التخت، حطيناه على الأرض وحطينا الفراش تحته. وأثناء ذلك إحنا متخبيين يعني. حكيت لك كيف نطيت على الطابق الأول وربنا حمانا وطلعنا سالمين. لا نطيت هو من قلت له أخوي ارمي حالك أنا بالأفق، كل ما يقرب يشوف مسافة علي يقول لي لا. قلت له طب منيح اللي ما رميت حالك، كان ما قدرتش هالأفق كان مت أنا وياك. مزبوط. راح عند أمي عاود. ما هي ما هي عمارة واحدة كبيرة. راح عند أمي. أنا تميتني تحت، بعدين سحبوني ورحت عندهم بالليل على الدار، تمينا معهم لرابع يوم. هذه يعني آخر إشي. لا ما مروا مرتين ثلاث ما عرفوش. كنا نقرأ القرآن ونقول الله يجعل يعني واجعلنا من بين أيديهم سدا وخلفهم سدا، والله ما شافونا، لولا الولد صار يبكي. المهم لما فتحنا الباب وبدنا نطلع، قال الرجال والشيوخ يطلعوا التم، أما النسوان والاختيارية يطلعوا. قال لسيدي اطلع. قال له بطلعش أنا ولا بترك ابني هون، أولادي هون تنين. قال له اطلع. ما بطلعش. في دفعه. أجا سيدي خبطه في الكف على وجهه. أجا هو قال له بدكش تطلع؟ طخ أبوي وطخ يعني كمان واحد، وبعدين إحنا طخ سيدي وراء. قال له خليك معاهم هلا. طخوا فوقهم. سيدي كان قائد فيلق في الجيش التركي، يعني بريطانيا لما اجوا فتشوا على دارنا من قبل، يعني لما شافوا صورته والهذا ضربوا له التحية وقال ما تفتشوش داره. شايفة كيف؟ أما اليهود ما بتعرف لا كبير ولا صغير، سفاقين دماء من الطراز الأول. وبعدين نزلونا يا ستي، وزي ما حكيت لك طافوا فينا في شوارع القدس. أمينة مرت الشيخ خليل، هي من الخليل بس متجوزة عم الشيخ يعني خال أمي.
مسكوا ابنها فؤاد على ايديها وذبحوه قدامها. دعت عليه، والله سبحان الله، إن الله يستجيب دعوة الداعي إذا دعا. ولا طالع الأستاذ محمد جابر معه هالبرودة، خلعوا الطلق ولا هو قاتله. قلت لك والله لا داعي عليك، الحق ابني زي ما قتلته. هذا نعم. شو عمره 12 13 سنة بس، من ايه مسكين. قتلوه ذبحوه ذبح. نعم. بعدين في راس الحربة، براس السنجة هذه فيها كانوا يخبطوا الواحد وبعدين يذبحوا. مجرمين. مين كمان؟ قال في مدير معلمة المدرسة حياة البلابسة، البلبيسة والبلابسة اللي هو هذه كانت تسعف واحد، اجوا وهي تسعف قتلوها فوق، يعني ما رحموها، واستشهدت في دير ياسين. فماتت. شو صدرها بيفتح هيك والله، لأن صليت اللبرين جايتها من ورا وصدرها بيفتح هيك. أنا شفت المنظر ارتعبت. يعني مش أول قرية ذبحوها دير ياسين، في قبلها عدة قرى. شايفة كيف؟ شوف شو بقول بعض المؤرخين لمذبحة دير ياسين، قال إنها لم تكن ضمن خطة العصابات الصهيونية. ما الذي حدث ووضعها على خريطة المأساوية لتلك المذابح؟ ربما لم تكن في البداية كذلك، لكن عندما بدأت عصابات الهجنة عملية تخشون في 4 إبريل 1948 لاحتلال القرى العربية الواقعة على حفتي طريق يافا القدس، واحتدمت في الوقت نفسه معركة القصر بعد احتلالها من قبل جماعات البلماح واستشهاد القائد المناضل عبد القادر الحسيني دفاعا عنها. شعرت قيادات العصابات الإسرائيلية إيتسل والليحي بالحرج الشديد، لأنهم هم ما عملوا إشي يعني زي ما عملوا الهجنة. اتجاه هذا التقدم الواسع يعني الهجنة من دورهما المقصر، فقررنا القيام بعمل يضاهي ما قامت به الهجنة كي لا يعزلهما الرأي اليهودي الحاقد. لذلك قاموا واختاروا قرية دير ياسين للمأساة والذبح. هذول يعني التنين، البلماح وهيرتسل. في عندك مذبحة قبية وشفا عمر، أنا ذاكرهم كلهم. أنا لأن كبرنا صرت أنسى، متأسف يعني. لا مش مشكلة، إن شاء الله. أيوه الله يسلمك. تذكر أكثر مني. مشكلته عنده جبل. عندك مذبحة بلدة الشيخ 31/12/47، ومذبحة قرية سعسع في الجليل 14/15/48. هاجم الصهاينة البلدة في منتصف الليل وقاموا بنسف 20 منزل على المواطنين العزل الذين احتموا فيها، ومعظمهم من النساء والأطفال. مذبحة قرية أبو كبير. مذبحة دير ياسين في 10/4 نيسان يعني 48. مذبحة قرية أبو شوشة. مذبحة اللد. مذبحة قرية عيليون. مجزرة البعنة ودير الأسد. مذبحة قبية، مذبحة كبيرة كانت في 14/10 سنة 53. مذبحة قلقيلية. مذبحة كفر قاسم كانت مذبحة كبيرة برضو. كفر قاسم بالخمسينات مش نعم، سنة 56. مذبحة خان يونس. مذبحة مخيم صبرا وشتيلة. بعدين أنا اللي بقوله على هذا الموضوع، هذا داعش اليوم اللي هم موجودين، هذا داعش هو أفكار صهيونية، وهم اللي جابوهم وهم اللي ربوهم على هذا. وأنا ذاكر هذا الإشي قبل ما يصير. شايفه هون الإرهاب في العقيدة الصهيونية. يعتبر ثيودور هيرسل مؤسس الحركة الصهيونية من دعاة الإرهاب الصهيوني،
فقد شكل فريقا من الإرهابيين ووزعهم في البداية على روسيا والدول الأوروبية من أجل الانتقام من الدول الأوروبية التي أخذت على أو في اضطهاد اليهود.